السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنكملو في الموديل ديال إيشونتيوناج استيماسيون بالنسبة للناس ديال اس 3. هاد الموديل اللي طلبوني بزاف باش انني نكملو، دونك غادي نحاول انني نركز عليه بزاف. دونك بالنسبة شفنا البارتي ان، شفنا واحد لو غابيل على لا لوا بينوميال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا دوزيام لوا اللي كنستعملو في لي لوا دو بروبابيليتي اللي هي لا لوا دو بواسون. هاد لا لوا تقريبا ساهله والاستعمال ديالها قليل بزاف، ماشي شي حاجه اللي صعيبه بزاف. دونك شنو كتقول لي لا ديفينيسيون ديال هاد لا لوا دو بواسون؟ كتقول لي pour cette loi on considère le nombre de réalisation des événements non pas par rapport à un nombre fixe d'épreuves. دونك هاد لا لوا هادي ملي كيكون عندي واحد لو فاريابل ما كيتعلقش بلا ريبيتيسيون ديال واحد ليكسبيريونس، كيف ما شفنا في لا لوا بينوميال بان اننا كنبقاو نعاودو نفس ليكسبيريونس وكنشوفو شحال لي ريزولطا ديال ليشيك وديال بالنسبه لو سيكسي. هنا كتقول لنا لا، كتقول لنا هاد لا لوا هادي كتعلق بواحد ولا انترفال ديتيرميني، ملي كيكون عندي واحد المجال محدد اللي خصني نخدم فيه. مثلا كتعطيني لو طون، كيقول لي شحال من مره غادي تعاود لي واحد ليفينمون مثلا في 2 زور. انا محدود بلو طون اولا بواحد بواحد المجال، في هذاك المجال كنشوف ليفينمون شحال غيتعاود لي في هذاك المجال. هاد لا لوا كنسميوها لا لوا دي زيفينمون غار. هاد لا لوا هادي اولا واحد لا فاريابل الياتوار باش تتبع لينا هذيك لا لوا دو بواسون. دونك كنحتاجو واحد لو بارامتر اللي كنستعملوه، هو كنسميوه لامدا. لامدا هي لا موين، هو المعدل ديال حدوث هذاك ليفينمون اللي حنا بغينا نشوف واش غيتعاودنا مره. هذيك لي فالور ديال لو فاريابل الياتوار بعدا كيكون واحد لو فاريابل ديسكري، دونك كياخد هذوك لي فالور دون ان، ما كيكونش كونتيني، كيكون واحد لو فاريابل اللي هو ديسكري. واش بالنسبه للناس اللي ما قدروش انهم يفرقوا ما بين ديسكري و كونتيني، حاول ترجع للفيديوهات اللي شرحت ديال ستاتيستيك ديال الاس ان. البارتي الاولى راه مفصل فيها شنو هو الفرق ما بين لي فاريابل. كيف ما شفنا كذلك بالنسبه لا لوا الاولى لا لوا بينوميال، عندي واحد لا فورميل. دونك اون فوا واحد لو فاريابل كيتبع واحد لا لوا كتولي عندي واحد لا فورميل كنقدروا نستعملو. دونك بالنسبه لا لوا دو بواسون، الا بغينا نحسبوا لا بروبابيليتي ديال واحد ليفينمون يتعاودنا مثلا اكس مره، ديال اكس كتساوي مثلا اكس مره، فراه لا فورميل ديالها كتولي هي هادي. دونك عندي هنا هادي ليكسبونونسيال او، ماشي سي، ليكسبونونسيال ديال موان لامدا. هاديك لامدا لا موين ديال هاديك لا لوا اللي عند الفاريابل، مضروبه في لامدا نيت نفسها اس اكس، اس هذاك العدد ديال المرات اللي غادي تعاودنا ليفينمون، كلشي مقسوم على اكس. هاد الاكس هذا فاكتوريال. دونك هاد رمز كيعني لنا فاكتوريال. غادي نشوفوا هادشي مزيان في امثله، ما تخدعش منه. دونك غيكثروا عليك الاكسات هنايا بزاف، غادي تقول هادشي راه ما يمكنش نخدمو. غتشوف اكزومبل غيبان لك ساهل. دونك كيف ما شفنا كذلك عندنا ليسبيرونس ديال هذاك لو فاريابل كيولي ساهل باش نحسبوه. دونك ليسبيرونس كيولي كيساوي هو نفسه لا فاريونس ديال هذاك لو فاريابل، وبجوجهم كيساويو هذيك لامدا اللي كتكون عندنا. طبيعي الحال لامدا خصها تكون سيبيريور ا زيرو، ديما كتكون عندنا سيبيريور ا زيرو. داكور، دونك نشوفوا اكزومبل في هادشي باش نفهمو مزيان. الو غادي ناخذ هنايا واحد ليكزومبل ساهل، نحاولوا نشوفوا نفهموا كيفاش الطريقه ديال العمليه كيفاش كتتم، اولا كيفاش كنتعاملوا مع هاد لا لوا هادي. كيقول لي في ليكزيرسيس واحد لو فاريابل اكس، فاريابل الياتوار، كيتبع واحد لا لوا دو بواسون اللي لو بارامتر ديالها لامدا مثلا كتساوي جوج باغ اكزومبل. دونك من ليكزيرسيس كنستخرج انا شنو هي هاد لو بارامتر، شنو هي لا لوا اللي كيتبع اكس. مزيان، دونك كيقول لي اكس كتبع واحد لا لوا دو بواسون اللي لامدا ديالها لا موين ديالها هي 2. داكور، كيجي في السؤال الاول مثلا كيقول لي كالكي لا بروبابيليتي كو اكس مثلا كتساوي انه هذاك ليفينمون يتعاود ليا مثلا 5 ديال المرات. دونك شنو كندير؟ كنجي كنطبق هذيك لا فورميل، ها هي نكتبوها بعدا. دونك عندي ليكسبونونسيال ديال موان لامدا مضروبه في لامدا على بويسونس اكس على اكس فاكتوريال. دونك شنو كندير؟ كنمشي غير كنعوض، كنحسب ليكسبونونسيال ديال موان لامدا. شنو هي لامدا؟ هي هادي، هي لا موين اللي هي جوج، كنضربها في لامدا اللي هي جوج على بويسونس اكس هي 5.
كل شيء مقسوم على 5 اللي هو اكس فاكتوريال، وكنحسب هاد الشي في الكالكيلاتريس. كتعطينا 0.063. دونك كيف ما قلت لكم حاول ديما في لي بروبابيلتي انك تاخذ 4 ديال لي نومبر من بعد الفيرغيل، 4 ديال لي شيفر من بعد الفيرغيل. دونك هذه هي لا بروبابيلتي كو اكس كتساوي لنا 5. نجيو مثلا قال لي كالكي لا بروبابيلتي كو اكس كتساوي مثلا 1. دونك نفس الطريقه غندير ليكسبونسيال ديال موان 2 مضروبه في 2 على بويسونس 1 على 1 فاكتوريال اللي غتعطينا 0.2706. دونك واحد الملاحظه غادي نقولها لكم دابا باش تخليها ديما في البال ديالك. ملي كتكالكيلي واحد لا بروبابيلتي فراسك تعرف ديما بان البروبابيلتي راه كتكون اونتر 0 و 1. 0 وصغر من او تساوي 1. دونك هادي ديما رد مع البال ملي تحسب واحد لا بروبابيلتي خاصك تلقاها كتكون يعني ما بين 0 و 1. ميمكنش تلقى واحد لا بروبابيلتي كتساوي مثلا بي كتساوي 1.2 اولا اكثر من 1، راه ميمكنش. وميمكنش تلقاها نيجاتيف، دونك خاصها تكون يعني ما بين 0 و 1. وناخذ دابا واحد ليكزومبل ولا واحد ليكزارسيس نحاول نفهمو بيه مزيان هاد لا لوا دو بواسون. دونك عندي هنا ليكزارسيس 3 كيقول لي soit x le nombre de clients arrivant à un magasin dans une durée déterminée, sachant que le nombre moyen des arrivées هو 120 clients par heure. donc قبل ما نمشي نحسب لي probabilité كنسطر مزيان على هاد لو نومبر موين دي زاريفي اللي هو 120 كليون باغ اور. دونك كل ساعه وحده كيوصل لنا في لا موين كتوصلنا 120 كليون. دونك هادي اشنا هي هاد 120 راه هي لامدا اللي دوينا عليها دابا. دونك لامدا راه كتساوي 120 كليون باغ اور. دونك كل ساعه كيوصلنا 120 كليون. دونك باش غنعرف راسي انا هنا دابا انني غنستعمل لا لوا دو بواسون، غنقول بان اكس وين لوا دو بواسون ديال لا موين ديالها شحال اللي هي 120. قلنا بانه لا لوا دو بواسون غنستعملها الا كان عندي واحد لو فاريابل ما كيتعلقش بالعدد ديال لي ريبيتيسيون، ما كنعاودش ليكسبيريونس على واحد العدد ديال المرات، كيتعلق بواحد لانترفال ديتيرميني. مني كيتطلب مني نحدد شحال من مره تعاود لي داك ليفينمون في واحد المده محدده مثلا اولا في واحد المكان محدد، يعني كيتعلق بواحد المجال. دونك هنا مباشره غنقول بان اكس وين لوا دو بواسون ديال 120 مزيان. هادي اللي غناخد من التمرين. دونك قال لي كاين لا بروبابيليتي كو اول حاجه يعني كاستيون الاولى personne ne présente à ce magasin pendant une durée de 2 minutes. قال لي بغينا لا بروبابيليتي ديال انه هذاك العدد ديال لي كليون اللي غيوصل اكس يكون كيساوي 0. دونك حنا قلنا اكس هو لو نومبر ديال لي كليون اللي كيوصلنا. دونك بغينا البروبابيلتي ديال اكس كتساوي 0. مزيان. واش غنمشي نيشان نبدا نطبق العلاقه ونحسب؟ لا. شوف معايا مزيان، عندي هاد لا موين دابا ديال 120 راه كيقول لي باغ اور، يعني كل اور يعني هي 60 دقيقه. دونك كل 60 دقيقه كيوصلني 120 كليون. انا واش طلب مني نفس الانترفال يعني ما يوصلني حتى شي كليون في 1 اور؟ لا، قال لي بغينا ما يوصل حتى شي كليون في 2 مينوت. دونك هاد لا موين هادي خاصني نرجعها من 120 كليون باغ اور نشوفها شحال يعني شحال هي في 2 مينوت. دونك شنو كندير؟ عندي 120 غندير علاقه ثلاثيه 120 كليون باغ اور. دونك الا بغيت اكس ديال لي كليون شحال غيكون هو لو نومبر ولا نسميه ايكغيك باش ما يتلفش ليا مع هذا. ايكغيك كليون في 2 مينوت شحال غادي يكون كيساوي شحال هو العدد ديال لي كليون اللي غيوصلني في 2 مينوت. دونك كنعرفوا بان واحد اور راه هي 60 مينوت. هنا كيكون خاصنا نخدم بنفس لينيتي. الوغ ايكغيك شنو كتساوي؟ غادي ندير كيفاش لكم واقيلا هاد الخضر. دونك راه فهمتوا شنو بغيت ندير؟ علاقه ثلاثيه غادي نشد 120 كليون باغ اور. دونك عندي 120 كليون باغ اور كنحولهم للمينوت. شنو كتعطيني؟ دونك ايكغيك غتساوي 2 في 120 قسمة 60. دونك كتساوي لي هي 4. قلنا بانه لا موين ديال لي كليون اللي غيوصلوني في شاك 2 مينوت راه غتكون هي 4 كليون باغ 2 مينوت. هادي هي لا موين. دونك غيولي عندي اكس اولا نسميه اكس 1 باش نخالفو على الاول كيتبع واحد لا لوا دو بواسون اللي غتساوي 4، يعني لا موين ديالها هي 4 كليون باغ مينوت باغ 2 مينوت.
ماشي باغ مينوت. داكور. دونك مني عرفت شنو هي لا موين، نقدر دابا نحسب شنو هي لا بروبابيليتي ديال انه اكس تكون زيرو في 2 مينوت. دونك غنمشي نطبق لا فورميل اللي هي هادي، نعاود نذكر بها. عندي اكسبونونسيال ديال موان لامدا مضروبه في لامدا على بويسونس، يعني هذاك لو اكس اللي كنقلب عليه في هذه الحاله هو زيرو، دونك كنحطو بعدا زيرو على اكس فاكتوريال. واضحه. دونك غادي غير نعوض دابا لامدا كنعرفها هي 4 و اكس كنعرفو اللي بغيناه هو زيرو. دونك غنلقى بانه اكسبونونسيال ديال موان 4 مضروبه في 4 على بويسونس زيرو على زيرو فاكتوريال. دونك كتعطيني هي الاكسبونونسيال ديال موان 4 0.018 3. دونك كيف ما قلنا حاول ديما تاخد 4 ديال الارقام من بعد الفاصله. الو هذه هي لا بروبابيليتي كو اكس كتساوي 0 كليون. دونك هنايا يعني السؤال راه طلبوا مني 0 كليون. لا كيسيون دونك هذه غتكون 1. لا كيسيون 2 قال لي au plus 8 clients se présentent à ce magasin pendant une durée de 2 minutes. داكوغ. دونك مازال ما بداش ليا الانترفال، دونك غنبقى خدام بهاد اكس ان اللي كانت عندي اللي هي كتبع واحد لا لوا ديال 4، لا لوا دو باسون ديال 4. مزيان. دونك خصني نعرف دابا اشنا هو لو اكس اللي خصني نقلب عليه. واش قال لي بانه بغيت 8 كليون؟ ما قالش لي بغيت 8 كليون بالضبط، قال لي او بلس 8 كليون، يعني على الاكثر يكون عندي 8. الا قوينا غيوليو يكونوا عندي 8، بمعنى غيكون سوا 8 سوا 7 سوا قل 5 4 2 اولا 0. في هاد الحاله ما غاديش ندير بي دو اكس كتساوي 8، ولكن غنقول بي دو اكس انفيريور ايكال 8. دونك ما غاديش نحسبها في 8 مباشره، نحسبها في اصغر من او تساوي 8. دونك هنايا باش نحسب هاد لا بروبابيليتي ديال اكس كتساوي اقل من او تساوي 8، فشنو كيفاش كتحسبها نورمالمون في الطريقه العاديه؟ شنو خصني ندير؟ خاصني نجمع لي بروبابيليتي كاملين ديال اكس صغر من او تساوي 8، يعني خصني نحسب بروبابيليتي ديال اكس كتساوي 8 ونزيد عليها البروبابيليتي ديال اكس كتساوي 7 زائد، ونزيد على البروبابيليتي ديال اكس كتساوي 6، وكذلك غنبقى نجمع حتى نوصل للبروبابيليتي ديال اكس كتساوي 0. بمعنى خاصني نجمع دوك لي بروبابيليتي كاملين اللي كيكونوا اصغر من او تساوي 8. دونك خاصني نمشي غنحسب 9 ديال لي بروبابيليتي بحال هادو ونجمعهم. دونك غتكون شويه صعيبه. هنا فين كتسهل عليا لا لوا دو بواسون، كتسهل عليا الخدمه. يعني كيكون واحد لو فاريابل كيتبع واحد لا لوا، قلنا بانه راه كيسهل علينا الطريقه ديال الخدمه. هنا عندي ما يسمى بلي طابل دو لوا. دونك هاد لا لوا ديال لو بواسون عندي فيها جوج ديال لي طابل. لا طابل الاولى كنستعملها ملي كيكون عندي كنبغي نحسب واحد لو بروبابيليتي ديال اكس كتساوي واحد العدد، كيف ما شفنا في ليكزامبل الاول هنايا ملي بغينا نحسبوا لا بروبابيليتي ديال اكس كتساوي 0. دونك كنمشي نستعمل لا طابل الاولى. داكوغ. ملي كنبغي نستعمل واحد لا بروبابيليتي ديال اكس انفيريور او ايكال واحد العدد، كنمشي نستعمل لا طابل الثانيه، وهي الحاله اللي عندي دابا. غنشوفوا كيفاش كنتعاملوا دابا مع هاد لا طابل هادي. غادي نشوفوا هنا ملي حسبنا بي دو اكس كتساوي 0 شحال لقيناها؟ 0.0183. غنشوفوا واش غتعطيها لنا هاد لا طابل هادي ولا لا. دونك كيفاش كنتعامل معاها؟ اول حاجه كنلاحظ هنا في هاد لا طابل عندي هنايا هاد السميه اللي كنسميوها ام اولا كنسميوها راه هي نفسها لامدا، هي لا موين. دونك سوا كتلقاها لامدا سوا كتلقاها ام سوا تقدر تلقى شي حاجه اخرى بحال ما هاد الشكل اللي كتسمى مي. كلهم كيعنيو لا موين. هادشي راه ديجا طرقنا ليه. هنا هذاك هو لو كا، العدد كا اللي كنقلب عليه انا هنايا. في الحاله ديالنا حنا شحال كان كا؟ كان هو زيرو. ها هو هذا. دونك هادو هما الخانه اللي خصني نقلب فيها. خصني نمشي نقلب في الخانه ديال زيرو. دونك اش من خانه غنقلب عليها؟ كنمشي نشوف لامدا شحال كتساوي عندي. انا في الاول كانت عندي لامدا كتساوي 4. دونك كنمشي عند لامدا كتساوي 4. هذه هي فين كنقلب على لامدا في هادو. دونك ها هي لامدا فين كتساوي 4، وكنشوف التقاطع ديال هاد الخانه مع هاد الخانه هادي. ها هما شوف فين كيتقاطعوا ليا عند لا فالور اللي حسب جويله. انا حسبتها بكالكيلاتريس 0.018 3. هاي مزيان. نشوف دابا الحاله اللي انا دابا خدام فيها، يعني بي دو اكس انفيريور 8. قلنا بانني ما غنمشيش ندير هاد الطريقه هادي، غتاخد ليا نص ساعه باش نحسبها. الوغ دابا غادي نمشي نشوف كيفاش غادي نستعمل هاد لا طابل هادي. قلنا مني غادي نكون انا كنحسب واحد البروبابيليتي ديال اكس انفيريور او ايكال 4.
دونك انا عندي هنايا الاكس اللي غادي نحسب، يعني بي دو اكس انفيريور ايكال 8. دونك قلنا بانه هذيك هي كا، دونك كنمشي ناخذها في الخانه ديال كا فين كاينه كا، هما هادو. دونك كنلاحظ عندي زيرو واحد عندي واصله حتى ل 16. دونك العدد اللي بغيت انا فيه هو 8. دونك كنحدد هاد الخانه ديال 8. مزيان. لامدا شحال كتساوي لامدا؟ دونك مازال خدام في نفس لامدا اللي هي 4. دونك كنجي نقارن، يعني كنلاقي هاد الخانه ديال 4 مع لامدا اللي اولا مع العدد اللي انا باغي نحسب فيه. دونك هو 8. دونك كنمشي حتى كنتلاقى مع الخانه ديال 4. دونك كتعطيني هاد لا فالور هادي. دونك هادي هي لا بروبابيليتي اللي هي 0.9786. دونك مباشرة كنقول بأن هاد لا بروبابيليتي كتساوي 0.9786. ندوزو دابا ليكزارسي اولا السؤال الثالث كيقول لي كيلي لا بروبابيليتي كو، دابا قال لي او موان، يعني على الأقل 6 بيرسون سو بريزونت à ce magasin pendant une durée ديال 30 سكوند. دونك بغينا يكون عندي على الأقل 6 ديال لي بيرسون في واحد لا ديغي ديال 30 سكوند. دونك في هاد الحالة دابا راه تبدلات لي لا ديغي، مبقيتش خدام في 2 مينيت وليت خدام في 30 سكوند. يعني خاصني نمشي نحسب واحد لا مويان جديدة. دونك لا مويان اللي كانت عندي انا ديال اللي عطاني في الاول قال لي بانه 120 كليون باغ اور، يعني في ساعة وحدة اللي هي 60 مينيت. دونك انا بغيت اشنا هي لامدا، كنسميها مثلا لامدا ان، شحال غتساوي ليا في واحد لا ديغي ديال 30 سكوند. دونك باش نحولها للمينيت خصني نخدم بنفس لينيتي. 30 سكوند راه هي نص دقيقة، يعني 1/2 مينيت. دونك الا بغيت لامدا ان اللي كنقلب عليها انا، لامدا ان شنو غتساوي ليا؟ غندير هادي في هادي قسمة هادي. دونك غناخد 1/2 في 120 قسمة 60 غتساوي ليا 1. دونك دابا لا مويان جديدة اللي غنخدم بها انا غنقول بانه اكس دو، نعطيها مثلا سمية اخرى، غادي تتبع ليا واحد لا لوا ديال لوا دو بواسون ديال مويان دو ان. دونك ولات عندي لا مويان هي ان. انا شنو باغي نحسب؟ لا بروبابيليتي كو اكس. دونك شوف معايا مزيان هنايا، قال لي او موان 6 بيرسون. دونك ملي كنسمع او موان 6 بيرسون يعني راه يكون عندي سوا 6 اولا كتر، 6 ولا 7 ولا 8 ولا 9 ولا 10 وانا غادي طالع، يعني على الاقل يجيوني 6، يعني 6 ولا كتر. بمعنى غادي ندير اكس سوبيريور ايكال 6. داكور. دونك باش نحسب هاد لا بروبابيليتي راه ما قالش لي تساوي 6، قال لي اكبر من او تساوي 6. دونك هاد الحاله هادي ما عندي في لا طابله الاولى لا طابله الثانيه، ما عنديش فيهم بجوجهم اكبر من او تساوي. لا طابله الاولى عندي فيها بي دو اكس كتساوي كا، ولا طابله الثانيه عندي فيها بي دو اكس انفيريور ايكال كا. دونك ما عنديش الحاله ديال ملي غتكون عندي سوبيريور ايكال كا. الوغ خصني ندير شي طريقه واحده اخرى. دونك هنا في هاد الحاله كيوليو عندي جوج ديال الطرق، جوج نقدر نحسب بهم. وبطبيعه الحال هنا راه ما كنقدرش نستعمل لا فورمول مباشره، يعني لا فورمول كنحسبها ملي كنكون خدام في تساوي كا. دونك الطريقه الاولى هي انني خصني نحسب بي دو اكس كتساوي 6 زائد بي دو اكس كتساوي 7 زائد بي دو اكس غتمشي حتى لبلوس لانفيني، حيت راه لي كليون يقدروا يجيوني حتى 1000 كليون في هذيك 30 سكوند، ممكن، يعني كاين بوسيبيليتي. الو هذه الطريقه الاولى غادي نمشي نحسبها. دونك الا كالكوليتها غنحسب بي دو اكس كتساوي 6. دونك في لاطابل راه عندي بي دو اكس كتساوي 6. الو انا خدام دابا في لامدا بدلات ليا ولات هي ان، مبقيتش خدام في 4 وليت خدام في لامدا كتساوي 1. دونك نخدم في هاد الخانه. الا بغيت اكس كتساوي 6 راه كتساوي لي هي 0.005. ها هي. دونك هادي راه هي 0.005. بي دو اكس كتساوي 7 شحال ولات لي؟ هي 0.001. غندير زيد زائد 0.001. بي دو اكس كتساوي 8 هي اللي تابعاها. دونك نمشي نحسب بي دو اكس كتساوي 8 ما عنديش في الطابلو. دونك منين غنجيبها؟ شوف معايا مزيان، هاد الخانات كاملين اللي ما عنديش هنايا راه كلهم كيساويو زيرو. هادي كتساوي زيرو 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 زيرو. الوغ شنو غندير اليوم؟ دونك لاحظ معايا 8 كتساوي زيرو، بي دو اكس كتساوي 9 حتى هي زيرو، 10 زيرو، 11 زيرو، كلهم مشاو زيرو. يعني دوك الاعداد كاملين اللي غيجيو من ورا 7 كلهم هادو غيساويو زيرو زائد زيرو زائد زيرو زائد زيرو. الوغ في الطوطال شحال غتولي عندي؟ راه عندي غير هادي زائد هادي،
هي 0.006. هذه الطريقة الأولى. مزيان. دونك هنا راه كانت عندي ساهلة حيت لقيت هادو كلهم زيرو، دونك ما تعدلتش معاها بزاف. الطريقة الثانية واللي غادي نستعملوها بزاف، حيت ما غاديش نبقى نحسب انا كل وحده بوحدها، شنو كندير؟ دونك كنعرف شفنا في العام اللي فات انه الطوطال ديال لي بروبابيليتي ديال واحد الحاجه باش انها توقع راه كيساوي لنا واحد. ديما المجموع ديال الاحتمالات راه كيساوي واحد. هاد واحد هذا شنو داخل فيه؟ راه داخله فيه بروبابيليتي كو اكس تكون كبر من او تساوي 6 زائد بروبابيليتي ديال اكس اصغر من او تساوي 6. هادشي كنتو شفتوه في البروبابيليتي ديال العام اللي فات. يعني الاحتمال باش انها تكون اكس كبر من 6 زائد الاحتمال ديال اكس انها تكون عفوا هنايا انفيريور على 6 باش نفرقوهم مع بعضياتهم. انفيريور على 6 راه المجموع ديالهم كيعطيني ديما واحد، يعني المجموع ديال جميع الاحتمالات راه كيساوي ديما واحد. ومن هنا غنخرج انا شنو باغي. انا باغي بي دو اكس تكون سوبيريور على 6، يعني دونك نحيد هادي دابا نخدم غير بهاد ليكواسيون اللي عندي هنا. بي دو اكس تكون انها سوبيريور على 6 راه كتساوي واحد، غندوزها للطرف الثاني غتولي ناقص بي دو اكس انفيريور على 6. ونلاحظ مزيان هنا راه عندي ستريكتومون انفيريور. نرجع عاوتاني للطابلو نذكر. شوف هنايا راه عندي انفيريور ايكال، وهنا عندي انفيريور ستريكتومون على 6. دونك شنو غادي ندير؟ انا كنقلب على هادي، دونك خصني نمشي نحسب هادو. دونك غندير واحد ناقص بي دو اكس ستريكتومون انفيريور على 6 راه ما عنديش في الطابلو. الوغ باش غادي نعوضها بي دو اكس انفيريور ايكال ستريكتومون ايكال 6 غادي نعوضها. دونك شوف معايا باش اكس تكون ستريكتومون انفيريور 6 راه هي نفسها بي دو اكس انفيريور ايكال 5. يعني شي حاجه اللي ستريكتومون صغر من 6 راه غتكون سوا 5 او لا اقل، يعني انفيريور ايكال 5. دونك غنعوضها بي دو اكس انفيريور ايكال 5 ونمشي نحسبها من الطابلو. ما غنستعملش الطابلو الاولى، غنستعمل الطابلو الثانيه. انفيريور ايكال مع البال مزيان، راه كنقولوا بهاد القضيه في الامتحان. لامدا نفسها خدام فيها انا هي واحد، دونك غنمشي لهاد الخانه هادي. بي دو اكس بغيتي تكون صغر من او تساوي 5، شحال قالوا لي تساوي 0.994. دونك غنحطها هنايا غتولي تساوي لي واحد ناقص 0.9994. هادي الا حسبتها بالكالكولاتريس غتعطيني 0.0006، وهي نفسها اللي لقيت في الطريقه الاولى. دونك بلي دو ميثود راه غتلقى ديما نفس لا بروبابيليتي كو اكس تكون سوبيريور على 6. باش نفهمو مزيان هاد لا لوا دو بواسون غادي نزيدو واحد لو كاتريام اكزرسيس او واحد لو دوزيام في هاد لا فيديو. عندنا قالوا لنا les clients arrivant à un supermarché selon une distribution de poissons. دونك هنا مباشرة نحددوا لنا اشنو هو لا لوا اللي غادي تبع هاد لو فاريابل ديالنا دو بواسون. داكور avec une moyenne de 4 clients à la minute. مزيان تقريبا راه عطاونا هنا العمل ساهل واخا راه ما ساهلش. لو غنقولوا بانه هاد لو فاريابل ديالنا كيتبع واحد لا لوا دو بواسون ديال 4 كليون باغ مينوت. مزيان. هنا زادونا واحد التقسيم واحد اخر. هنا فين صعبوا لنا القضيه. دونك هادوك لي 4 كليون اللي كيجيونا في شاك مينوت عندنا 35% منهم ناشيط غيان. دونك غنديروا لهم ان ار ناشيط غيان باش نرمزوا لهم. 25% باي كونطون. دونك 25% منهم باي كونطون غندير لهم بي سي. 20% paye avec une carte bancaire. Donc 20% كيخلصوا بكارت بانكير سي بي. et le reste paye par chèque. دونك شحال عندنا لو ريست هنايا 60 20 حتى هي 20% paye par chèque. غنديرو ليها دونك عندنا جوج بي سي. غنزيدو هنايا بي واحدة اخرى باش نفرقو ما بيناتهم. D'accord, donc قالولنا في la question quelle est la probabilité que quelle est la probabilité que durant un intervalle ديال 5 minutes. دونك هنا مبقيناش خدامين في مينيت وحده ولينا خدامين في 5 minutes. طلع عليها مزيان. On observe. دونك شناهي la probabilité que 5 minutes on observe هاد les cas possibles suivants.
ا يكون عندي 6 كليون 7 كليون كي باي كونطون. دونك هادي راها حالة بوحدها اولا كيستيون بوحدها. كيستيون بي هي يكونوا عندي 5 كليون utilise une carte bancaire. Et troisièmement, c'est 3 clients utilisent leur chèque. Donc هذا la question اللي عندي. alors كيفاش غادي نتعامل معها دابا؟ خصني نحدد اشنا هي لا لوا دو بروبابيليتي اللي غادي نخدم بها في 5 مينوت. قلنا بانه عندي 4 كليون باغ مينوت. دونك كيف ما شفنا في الاول في ليكزارسيس اللي قبل، باش خصني نحسب شحال هو النومبر ديال لي كليون اللي غيجيني في 5 مينوت. دونك غادي ندير مباشره هنا 5 فوا 4. راه فهمتوا الطريقه كيفاش. دونك غادي نسميها اكس 1، يعني واحد لا فاريابل وحده اخرى راه كتبع واحد لا لوا دو بواسون ديال 5 فوا 4 يعني 20 كليون في 5 مينوت. دونك باغ 5 مينوت. الا لاحظت هنايا هاد لي 20 كليون، دونك انا اول حاجه باغي نحسب اشنا هو لا بروبابيليتي كو 7 كليون باي كونطون. دونك واش هاد لا موين ديال 20 كليون واش هي ديال لي كليون اللي باي كونطون؟ لا، هاد 20 اللي عندي هنا راه هي ديال هي لا موين ديال لي كليون اللي غير كيجيو للمغازان، سوا كيشريو سوا ما كيشريو، سوا كيخلصوا سوا ما كيخلصوا. دونك هادي 20 غير ديال اللي كيدخلوا للمغازان. انا دابا خصني نحسب شنو هي يعني لا موين ديال لي كليون كي باي كونطون. دونك شحال قلنا بان لا بروبورسيون اللي عندي اللي كي باي باغ كونطون هي 25%. دونك غادي نسميها واحد لا لوا جديده، غنسميها اكس 1 مثلا بريم. راه غادي تتبع واحد لا لوا ديال البواسونيت اللي لا موين ديالها ما غتبقاش هي 20، غتولي 20 فوا 25%. علاش 25%؟ حيت غير هما اللي باي كونطون. دونك راه غتساوي ما غتساويش ليا 20، راه غتولي 20 في 0.25 هي غير 5. دونك راه غيولي عندي غير واحد لا لوا ديال دو بواسون ديال 5 فقط ماشي 20. دونك دابا باش نحسب شنو هو probabilité que 7 clients paient comptant، راه غادي نخدم بلا موين ديال 5. وبطبيعة الحال راه غنستعمل لا فورمول اللي كنحسب بها او نحسب بلا لوا لا طابل ديال لا لوا دو بواسون. كنشوف اشنا هي لامدا اللي عندي. دونك خدام في لامدا انا في هاد الحاله هي 5. دونك غنمشي لامدا كتساوي 5. شحال هي الكا اللي كنقلب عليها؟ الكا بغيت انا كتساوي 7. دونك قال لي اكدو فوالا قال لي 7 كليون باي كونطون. دونك غنمشي مباشره عند 7 وغنلاقيها مع الخانه ديال 5 غتكون هي هادي 0.1044 وكنحطها مباشره. دوزيامون ولا بي بغينا 5 يوتيليز اون كارت بونكير. دونك نفس الحاله دابا عاوتاني ما غاديش نخدم بهذيك 20 اللي عطاني في الاول هنا. دونك خاصني نخدم شنو هي لا بروبورسيون اللي كيخلصوا بلا كارت بونكير. دونك قلنا هي 20%. دونك غادي نستعمل واحد لا فاريابل وحده اخرى اللي غنسميها اكس 1 سكوند. هاد لا فاريابل هادي راه غتبع واحد لا لوا دو بواسون ديال اشنو؟ ديال 20 فوا 20%، حيت غير 20% من هادوك 20 اللي كيخلصوا با كارت بونكير. دونك غتساوي لي هي 4. دونك غتولي عندي لامدا دابا هي 4. غنقول بان هاد لو فاريابل غيتبع واحد لا لوا دو بواسون ديال 4. خدام دابا بلامدا 4. دونك غنخدم في هاد الخانه وبغيتها كتساوي شحال؟ 5. دونك بغينا عند 5. دونك غنمشي 5 ونقابلها مع الخانه ديال 4 هي هادي 0.1563. داكور. بنفس الطريقه كذلك ملي غنبغي نحسب بغينا 3 كليون يوتيليز لوغ شيك. دونك بغينا بروبابيليتي كو 3 ديال لي كليون من هذوك 20 يستعملوا لوغ شيك. دونك غادي نستعمل واحد لا فاريابل وحده اخرى اللي غنسميها اكس 1 ثالثه اللي غتبع واحد لا لوا دو بواسون ديال عاوتاني 20 فوا اشنو فوا 20%. دونك ما غاديش تبدل غتبقى 4. غادي نقول بان هاد لو فاريابل غيتبع واحد لا لوا دو بواسون ديال 4 نيت. دونك كنمشي لا طابل كنلقى لا فالور ديالها شحال. الا كنت خدام في لامدا كتساوي 4 وبغيت 3 يعني كتساوي 3 فراه غنلقى هي 0.1954.